وقت درعاوي يعرف ارتفعت اسعار الجمارك ويوخ على الحيط. انتوا عم تزيدوا سعر الجمارك، والله لبخ على الحيط وانا الف الدرعاوي. اليوم ياخذك معي بدك تشتغل مثل السبع. معلم ما تاكل هم لعيونك معلمي. طلع على هذا شو عم يعمل. لك نديم هذا عم بخ، امشي لنروح نشوفه. لك شو عم تسوي انت ولك؟ ما عم بسوي شيء، عم ببخ على الحيط. ليش تبخ على الحيط يا ابن اخوي البلد ده؟ شايف معلمي دا يخرب. ليش ما لكم خبر؟ ليش ايش في؟ لك رفعوا اسعار الجمارك 400%، مو حرام؟ والله معلمي معناتها حتى يومية اليوم زاد. ولك خلينا نسمع من الزلمة الصايع. لك يا شباب لسه على الشعب ما وقف على عجريه رفعوا اسعار الجمارك، حرام. ابن اخوي كمان الدولة بدها مدخول لتومة عجريه. والله معلمي ابو حنان كلامه فيه وجهة نظر. ها حرام يا زلمة، ونحن كمان بدنا نعيش، عيفوني بدي ابخ. لك يا اخوي طول بالك شوي، دولتنا الجديدة دولة حكيمة ودولة حقانية وبتعرف ايش عم تشتغل وايش عم تعمل. ايه والله. لك والله اقنعتوني وبطلت ابخ. مو هذا هو الحكي يا مومو. بالحب بالحب بدنا نعمرها، ما عاش يلي زعلها بالحب.